عين صديقي الغالي، هذا المقطع فيديو بشرح توضيح راح اسوي لك الغرفة. هاي الچربايه مالتها تصير، شوفها، هاي الچربايه شكل جديد مالتها، وهاي الشازلونه كومودياتها هذني. عندك الميز مال المراية هذا يصير من جرات عدد اثنين وبيبان اثنين، وهذا الميز مال التلفزيون ومال satellite، والكنتور مالتها هذا بهالشكل هذا، قطعتين دوشمه بمكان القطعة واحدة. شوفها، ارتفاع 2.20 متر والعرض مالته 3 مترات و20. هذا الوجه كله يصير MDF 4 ملم، الداخل هذا معاكس يصير هذا 3 ملم، والنرماده شريطيه على طول الباب. شوفها، هذا تصميم الكنتور، هذا تصميمه. وهاي الچربايه، وهذا الميز، وتكرم التلفزيون مال.